السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. جبت لكم هذا الفصيل هذا بالنسبة للناس couple، يعني يلاه مزوجين ولا عندهم وليد او لا جوج بنات خدامات. كاين هذا الصالون فيه الحمام وفيه الكوزينة، بابك بوحدك. كيتواجد في مدينة الدار البيضاء، كاين في اقامه ديال سكني الازهر. غنقول لكم جميع المعلومات باش الناس اللي مهتمين هما اللي تواصلوا بيا في الواتساب في هذه النمرة هذه اللي حاطه لكم على الصورة. بالنسبة لهاد الفصيل هذا 26000 ريال الشهر، شهر كرا شهر تسبيق، و4000 ريال كتبقى ديال الماء والضو. هذه كتبقى احتياطيه، ملي كتبغي تخرجي راه كتاخديها بطبيعة الحال. كاين سفلي، هاد الدار هادي راه سفليه. وبالنسبة لهاد الفصيل هذا راه معاك جارك اخر، وكاين الباب ديالك انت وجارك. غير باش نشرح لكم مزيان، يعني الدار مقسومة على زوج، كاين فصيل يعني كاريه واحد السيدة، وكاين هاد الفصيل هذا اللي بغاة واللي مهتم به هو اللي تواصل معنا بطبيعة الحال. وبالنسبة للمكانه ديال الموضة راه مشروكه انت وجارك اللي جات كتقسمهم. كما كتشوفوها نتوما راه الكوزينة مصلوحه، طواليط حاشاكم مصلوحه، وهذا هو باب ديال الخرجه. اللي مهتم يتواصل معنا بينا.